سلام سلام فتواتن كبرانا أمن العالم تركهو ناي channelي بيتسا بابزلهم هو سلامكم بزحت رفي ذللي انكو عدما ناو channelي بالسلام مازاهم نايلو معنتي فيديوز خون دمو لك عبيت واي معري معرتيو واقا ناي جمد إلكتريكنا كمون سلسة الوعة خلاص لسن ملساني اسكاب مقرف كاب قرفيا اسكاب موليت كاوخ عن بسالسي لشو مقبري اسكاب كندو ناي سرحتنا الناس مينتو خندي كنت علي اخرنا نزول كناني حزلك مز يلهو مالتي كرات حاتي اسكاب زالو معنتي زي ملس كلكم مخنيات نمن تأيو حزن ابنت بناي وعليك كري ايلا حزي حدا بيتساب زي سرحة ويناي ما حزتكم زي سرحة جازاتو رئينديهم اسكي حق اديو حق دي خندزود الكاس أمني بعلها ترجع إننا نوع يسق إلى زي ما هلز كلكم مالتيو حدا سبب بيت سبب يسرح لمو إسراتو دي سالاسة يولخا سالاسة تودي ربع يولخا وسي خمس لاز نجرخا كل سب حد يخونا نجنا له زجات أمنا له أنا زفولت زجات أمنا سوس لازلي كم أزولكم زلخنا معت محاستي النوا كندزين هالو كندزي يولني مسحاوي مسحافتيكم دي تبعيسة مسبيت سبي تبعيسة زبلا محاستي معات النوانا نوعوية كمزي بقى بناي بعلي رئة كنقرأكم إلى تسألي حس كاب حزي إنك حاتي بناي بعلي رئة واقو خانا سمين توحوز كندي يود نزول نقرأكم بالطعم يدسل أنا بعلوسيك هم محاستي نرى أخو سينسرسر نيرا كندزي خنتال سمين توري خداني ناي سرحتني خندزي دي خداني لس بقى نجنا محزايا كندور دي أيامو أنا ممكن بدي أخذ إني أخيلك أحسها بحزني حدا ما عاد سبقونت أمانو مالتيو دك أحسينا لي تمول تام حزاي نجارة النية زست هاوس بتلي أبزينا إلكتريك مالتيو ناس عاوي يبرقز كلتا ميت كاريو لعلي ميت خلتا ميت الشحات عليسي مس مبرهاتو مس ناي سرحتو يجوزو خلتا ميت شح وديتو لنا اللاسي أنا خلتا ميت الشح نمبرهاتي ني ملمز نسمينتو نبزح ناقر مدى تحزلني خوي أنا خلتا ميت شح نعيب تعم بزحينا بزح مدى قامت قالنا هلا خص كلتا ميت شح مبرهات مسالتني بقى صايله تسفى قريز انهيرا خمس جيرسك خولها رجيله تسفى قريز انهيرا مالتك هقولك سرح مسجمر كايكن كبرات حواتي سماينا مدرقة سبزلكم محزاكم زلتكم تنسى جنزب توصو دعنبر تزوصت تجنزب بتخكل تجزادي ورد نزل جنز فلت أسابيلي تزوصرح بتشا سبيز فلتنا نايي حنت بحنتي زود أني كنقركم أفتا بيتا تبزلت العنبر ما نمسوزل على اللوي كعني زباخنا جنزب يخواني مالتي كل حد أفتا بيتا زود أتني كنقركم بتخكل مالتي يزلك مالحكم اسخاتكم لا تفلطوا وتخاليكم لنا بزح سن زي ود خاي ود يبلك عيب انا يقاطمني بزح كزي لذي اسخاتكم دمو واخ እንደዚህ ይሁድ እንልኩም ተሐሱ ትጭነው بزح ገንዘብ ኩድ እንልኩም ሰቃ ተስፋ ተቆርጽ ለሁና ብጣዕሚ ይقلل ብጣዕሚ حزن عيي سمينتو እስካብ 67 ኩንታል ኩድክ እዩ ተባሂለ ነራ ግማሽ ውን ይወደን ገረም ይልን ማርያምን እና ደቃ ቤት ወይ ማርያም እስከ ቪዲዮ ፍጻሜ ተከታተሉ حنت بحنت نغركم يا لايك شير سبسكرايب مغوار دومو اي ترسعو كبرات احواتي مالتي نبدأ ميزفتوكم دومو لايك شير نتقول لي اشي 140 كاري بوتا انتليكم كاو 4 خلاص 5 خلاص نحرقيركم هو اسكعمول اخن شلقو اسكعمول مهربا من اللوتاتكم مربا حزي 140 كاري 10 يتيلنايو بخدتيو 10 ناتاتكم تايختو زني حوادث زي ملوا انا كو عيني مالتي منم كادي تحلف كم زي ولا فرد افتا اكلت لا زي انت عيان من تعيز الفيديو ارد الا يولم فوتو لا اخ لا يولم منم يزي حلف كن سخاتكم طعميكم تقولوا حد زي الشلل مالتي ونصبقينا انا رجع بيتو وي معري حبيبكم يفتو 140 كاري 10 يتيلنايو بخلتي 10 سايز 7 دحرار ليكم بتا أنا زود أخوه زي كودكم يخيل اندحر بتي حدا 10 وي وسن زرقاك خوني يخيل بتا بصير هالي مخنيات اسخاتكم تلو مزقوتو خينكم ناي سرحتنانا ناي سمينتو بتعمي يود 10 بسالاسة كندي كاري مز حسو كبابي سوسا كاريك مزقو مالتينا
60 ካሬ ደግሞ ብ140 ቅርሺ ተሓስቦ ከለኹም ብጣዕሚ ብዙሕ እናታይ ክብለኩም ደልየ እያ ዝሮ ብኡ ኣይሓስበልኩምን መብዛሕትኡ ሰብ ቢያንስ ካብ 101 ሰብ እያ ኣብ ወሰን ፅርግያ ብክልቲኡ ሳይዝ ዝሰርሕ እምበይ መብዛሕትኡ ሰብ ኣብ ጎና ጎን እዩ ማለት እያ ወሰን ፅርግያ ማለት ከምዚ ኣንጎሎ ማለት እያና حزناتن 300 200 250 ካሬ ተኮይኑ አንጎለ ተኮይንከን ቲ አንጎለ ብሙሉኡ በጣም ይዝውደካ በእውነት ብደገ ዝበለሲ ከባቢ 5,000 እንታል ስሚንቶ ወዲኒ حساب دم ካልኩሌተር ክግበር ከለ ከባቢ 10,000 ናይ ሰራሕተኛ በአብቻ ተባዝሓ ከለኸን ማለት እዩ ለዚ ናይ ሰራሕተኛ 10,000 5,000 እንታል ስሚንቶ ቀሊል ይኾነይ ኣብ ሓንቲ ሳይዝ ስራሕ ማለት እያ anyway ተኸለኩም ይፈቱ ክብራት ሕዋተይ ብትኽክል ማለት እዩ እቲ ናይ ወስቲ አንጎሎ እንድሕር ኮይኑ ገዛኸን እቲ ሕዝወልኩን ኣትዋሉ እንድሕር አንጎሎ ዘይኮነ ገዛኸን ደሞ እዚ ሕዝወልኩን ወጻይ ኣውጻሉ ማለት ብትኽክል ግን ካብ ግርፊያ ጀሚርክን እስካብ ሙሉኢት ግርፊያ ማለት መጀመሪያ ስልካ አርቃብልካ ጸግጸግ ተብሎ ካብኡ ከዓ ሙሉኢት አርጉ ደብልካ በቃ ተሓባት ገዋጽ ዘሎ ኣብቲ ሙሉኢት ይስተኻኸል መበት ሳልሳይ ልሾ ደሞ ተለሊኽን ብስሚንቶ ተለሊኽን ደሞ ብጂፕሰን ቻክ ማለት እዩ ቻክ ብጣዕሚ ለማጽ እዩ ማይ ነገር ግን ኣይኽእልን ማይ ኣይኽእልን ኣውል ነገር ተልይ ወይ ከዓ ብጎንኸን ማይ ዝኣተወት ኮይኑ ወይ ከዓ እቲ ናይ ጎንኸን ገዛ እንድሕር ገና ዘይተወዲኡ ኮይኑ ማይ ከስቲ ይኸሉ ከባያሽ ይኸልና ኣውዚ ጥንቃቄ ግበራ ክብራት ሕዋተይ ዝረዝሮ እስካብ ልሾ ዘለክ ሓስበልክንያ ኣብ ግርፊያ እስካብ 8 ኾንታል ካብ 8 እስካብ 9 ብቻ ከም ሰው እዩ ካብ 8 እስካብ 9 ተበዚሓት 9 ወይ ከዓ ብመጠነኛ 8 ኣብ ሙሉኢት ደሞ ክንደይ ወዲኒ መስለክን ክብራት ሕዋተይ ክንደይ ወዲኒ መስለክን 28 ይወዲእኒ ኣብ ሙሉኢት ዝበለ 28 ወዲእኒ ኣብ ግርፊያ ከዓንይ 8 ኾንታል ወዲእኒ 28 እና 8 ክንደይ ይመጸሎ 36 ይመጸሎ ማለት እዩ ኣብ ግርፊያ ደሞ ብተበዚሓ 10 ብቻ ካብ 6 እስካብ 10 ይውድእክ ኢሎም ነሎቶም ሰብ ሞያ ኣብቲ ግርፊያ ኣብቲ ልሾ ክብለኩም እያ 10 ብቻ ካብ 10 ብላዕሊ ኣይወስድን ግን ካብ 6 እስካብ 10 ዘሎ ኢሎም ነሎ ብ10 ገይረ ክሕዞ እያ 36 እና 10 46 ማለት እዩ 46 ኩንታል ካብ ግርፊያ እስካብ ልሾ 3 ቀዳማይ ካልኣይ ሳልሳይ እስካብ 3 ዙር ካብ 45 እስካብ 46 ዘሎ ኩንታል ይኣኽለኩም እዩ እንዚ ትርእይዎ ዘለኹም ገዛውቲ ካብ ግርፊያ እስካብ ልሾ ማለት እዩ بصبو السرارحة كارو 45 እስከ 46 يودأكم اليوم مالتي كبرات حواتينا أنا خمسة خلكم كلاه بتخكل تاز ودأت النيو حزة خالصة كلاه عندي يودأن تلكايو اسكا أنا عي حزة اسكا 7 قميت النيرون ديما أنا سمين تخيي خبري لاسكا 7 سلزة قموتني كم ودي يولد حنتي مزي حنتي 7 ودي 6 ودي سلتلن انت المحاسيز دقيقا انا خعنس سمين تبزحب لجازي عميطة نيرو مالتي إلنا كابسة كتأيك لها تسهبنوش تزودو بطلي عفدت كينا ندح تسرحو خينا تي نسا زجازو اتويك عن نسا جنزازو اتر عمبر ودي بتخكز نزبلكن أي زيك تفلت تخد مالتي نان حزين ده زيك وضع خينا تزلا أقوى جنزب تنساتهم زولن دامبر ودي حد فتعرف شيء إذا أهلنا أنا كنت بتخكل يجز نجركم زلوا بعليس لازم فلت بعليس زيك وضع زرهم مالتي هنا دك عبيت وي كم زي مثل 140 كارين تسرحة كارو 5 كارو 4 كنتال سمينتو يأخلكنيو سرحتني خاني بكاري أيو نكاري 100 نكاري كاب قرفت اسكاب لشو نكاري 265 يسريحي أنا جنس من 7 من 8 يا ويوانا 10 لينتي بزح لود أيام تسأل كم أيام زول وسرحتنا كباري بطعمي بكاري لي حيش بمعلتاوي نتولو دمو بكونترات ريحيش بكاري ويكعب معلتاوي نتولو كونترات تايت قوري مسلكم نقابلنا تحزي سب متشس كاو حلوف اللي زمهر نعايزة قاد أمان نقر كنقركم
መጀመሪያ ገዛኹም ብካሬ እንድሕር ተስርሕዎ حزب ኮንትራት እንድሕር ተስርሕዎ ኮይንኩም እንታይ ትገብሩ ይመስለኩም ትገዛ ዓቅንዎ ክንደይ ካሬ ይመጽእ ውሽጡ እንደግን ክንደይ ካሬ ይመጽእ ካብኡ ኸ ንካሬኻ ክንደይ ይስራሕ ኣሎ ኢልኩም ካልኩሌተር ትገብርዎ ምስቲ ናይ ኮንትራት ዝመጽእ እንድሕር ማዕረ ኮይኑ ኮንትራት ትወትኽእሉ ኢኹም ኮንትራት ጽቡቕ እዩ እንድሕር ተኸታተልኩም መስሪሕኩምዎ ማለት እዩ ካብኡ ኸዓነየ ካብ ካሬኸ መዓልታዊ ድሕሸና እንድሕትብሉውን እቲ ካሬ እቲ ኮንትራክተር እቲ ኮንትራት ኩሉ ካልኩሌተር ትገብርዎ እሞ እቲ መዓልታዊ ክንደይ መዓልቲ ይውድእ ይኸውን ኢልኩም ትሓስቡ ትኽእሉ ኢኹም ካባይ ክትምሃሩ ትደልዩ ግን ማለት እዩ ክራት ኣሕዋተይ ምስ ሰራሕተኛ ዘሎ ጭቕጭቕ ምስ ሰራሕተኛ ዘሎ ባእሲ ኣየርኢኹም እዩ ሓንቲ ነገር ከምህረኩም ሰብቲ ካባይ ክትምሃሩ ትደልዩ ነገር ተሊኣ እንታይ እያ ገዛኽን ብካሬ እንድሕር ተስርሐ ኮይንክን ገዛኹም ብካሬ እንድሕር ተስርሕዎ ኮይንኩም ማለት እዩ ገና ምስ ሰራሕተኛ ንኣብነት 170 ቅርሺ ወይ 180 ቅርሺ ንካሬ እንድሕር ተስማዕሚዕኹም ቅድሚ ምጅማሩ እቲ ገዛ ይዓቅኖ ንስኻትኩም እውን ዓቅንዎ ንኣብነት ንስኻትኩም ዓቂንኩም ንሱ ዓቂኑ ማዕረ ተመጺኡ ትቕርሽውን ካልኩሌተር ግበርዎ ንኣብነት ሕዚ 400 حزنا عملنا 300 كاري تمزو تا 300 كاري 45,000 قرش ندحر دا وي 50,000 قرش ندحر تمزو خينا ات 50,000 قرش خم تمزو نقروه نسو خعاني 50,000 قرش كم تمزو فليتو نمعلت خندي سراحتنا يوعل كالكوليتر غيرو منتان كاتو مالتيو نمنتاي كوم تولنا لخي نحنا نتاي قدشنا ختولنا تدخلو نعين تاي قادي مني أنا نكاري 165 قرش هيويو 165 قرش مسحاب كو جن تستخاناترو نافت جزا مزي أيفلتن نص بخال إسف جيرو سرحوه نص رم عبيتم كسرح دي كساتري زعل زفلت تأمر يبلين جن بخال سرح تنيا جيرو إذا سرحوا مالتيو أنا ورحمول تايم يخلقكم داركا ورح يسنحوهم ودي أمد أي ودي أمد أي ودي ورحمول أنا ناي ورح مجان مالية يكاتهاتلم تانيحة أنا مجرشات هاجيرو تجنزف ترفي حلفي مزيو وحزون أمزي يزول نسمع عندي ليو ها خندي كاري ديخ مز تجزا تكاري كون إشتأيو كافتيز تسمع مع خايا وزعي كافتن السخاز تسمع مع خايا كافتن السخاز تخانات هركايا وزعي خون اللي تجنزف أنا حلفي بكارلخ جانا خاي وداخا جانا قماش كي بزح خاسي بزح جنزف توسل اللخا عقنو هندي كاري رجز مزيليو أنا كن جزا يفلت أيه ناي لعلي بيم ناي تحت بيم كلنا خندي بخندي جزايك أموت خندي بخندي كل نايت جزا صفحات حنت بحنتي يفلت أيه كل أيه زفلت أو مالتك زابيري مسكن تعي كونتراكتر نيرني لو ما عندك صراحة لو ما عندك أريز فوتو العلي اللي خلي نيرو وي فيديو تقارز وي فوتو تلقى حفتي وي زمدين مثلا كونتراكتر بعلو سرح وعيلو سرح زوا على نمشتا فيديو قاريز اللي خلي نيرو زي أخن زي بخن زي أجيريا زي أخن زي بخن زي أجيريا أنا فلت أنيرني زي كم زجر كينا هم زجر لي يولي جنب بك أدرسي لني عني لي جلي يولو مالتيو أنا كل نجار ينقرن نيرو نتجزا كل سلاز فلتو زي أخن زي أيانا أنا يفلت أيلا إلى نتي عق أنا مالتي نتي استخاناترو أنا عقينا يو بوش أي فولت أي تزمت جنزاون يفولت أي نحو يدمات جنزا بيزحك حلو بس جنزا توصل الحكي ودا خايل يو كأو تاجرون سمس عقنا نزن ثلاثة خلاصي هندي كاري مزيوه 500 شوعة كاري يلني زير يريخم نزا جزازي أسي 500 كاري يجيلو تتخكل جن 355 تبزي حسب 307 مزن كاف 350 تبزي حسب 307 مزن أنا أبازي حيو 375 مزن اللي نسوون ناي بلوكيت كيوز أخو ناي مسكوت كيوز أخو حلفن ترفن جيرا يخوني لا ناي 15 كاري وسيخة 375 مزن اللي السجن 530 كاري أمزي ومالت 530 كاري مالت بتعمل بزحينا 8 حكابي خير له كندو جنا يمزن كأو خالي سب زفلت أمتنا أنت عقنا يو بتعنز ده مركو يكعب بتعنز بازح هو مزيئو مالتي تهيرا اتي كونتراكتر شفيت او كوسد لي كونتراكتر زي خون زي تسمع مع لسانه مالتي كوسد حاسي وموكيرو نيرونا جزاهم كتعقنا خلكم مستسرح زي خونه قدم مجمارو
كندزيا بخندزيا كسر حي انت لكم الشي صبو نعمل عقدنا تاجزا كنديني هايلك ادمي مجمارو يعقدنا مالتي بمعلتاو تخينو تشجر يقولن سو معلتاو سرحة قدن كتهويكم تقعد وياهم لو معلت سخاتكم مالتي قدن يساب كاليو اند حرب كونترات كوينوان او زود يودا اتي تسمع معكم هو بزح جنزبيكم تو بكاري تخينه كن 300 كاري تخين 400 كاري يزول لكم منن كم زي تفلطوا اذا حسوكم ما نم تخكل زارب سبيل لنا وزحز ጊዜ ማንም يزولكم انا خندي ነገር انا بዛ ገዛዚ خندي ነገር حليفه يመስለكم ክብራት حواتي እና ካባይክ ተማሃራት ደሪያ በተረድቅ አነሲ حواتي ከምዝ ኸማይ ሰብ ዘይብልክን ማለትዩ ገዛኽን ብካሬን ድሕዳእ ተስርሐ ኮይንክን ቅድሚ ምጅማሩ እስኻትክን ድሕትፈልጦ ኮይንክን ወይ ከዓ እንድሕዘይ ትፈልጦ ኮይንክን ብሰብ ጌርክን ዕቅኖ ንሱ ግን ይዕቅኖ ንስኻትክን ዝዕቅን ክነና ንሱ ዝዕቅኖ ማዕረ ክመጽእ ኣለዎ እቲ ካሪኡ ማለት እዩ ብድሕሪኡ ስራሕ ክጅምር ዘለዎ እምበይ ሰሪሑ ምስ ወደ ባእሲ እዩ ዝኸውን ንሱ ዘየለ ካሪ ዕፅፊ የምጽእ እታ ትኸክል ግን ውሕርት እያ ማለት እዩና ኣነ እንደዒ ብዙሕ ነገር የጋጢ ምን ብዙሕ ነገር ግን ኩሉ ከከመ መጣጽ ኢኻ ትኸዶ ካብ ኩሉ ብላዕል ድማ እግዚአብሔር አምላኽ ይሓልወና ፈጣሪ ጥንካሬ ይኹነና ፈጣሪ ሓይሊ ይኹነና እምበር ገዛ መስራሕ ብጣዕሚ ይኸቢድ ክብራት ኣሕዋተይ ኣነ ካብ ሕዚ የኽእለይ ጠጠው የኸብለብዚ እስካብ ሕዚ ግን እግዚአብሔር አምላኽ ሓይሊ ኮይንኒ ኣብዚ በፂሐ ኣለኹ እግዚአብሔር አምላኽ ክብሪ ምስጋና ይኹን እውነት أنا حيل اللي إني خنا بحيل فتعرقن أبزي بزي حق زاوية المسكن أنا كم دي أجركن جزاخن أسرحة بتلي نايوشت فينيشينج بتعمي يخبر حزنا أو نتصيب عليك زي يسرحون بلما جنزك حسرنا يخون يلنا نفرح مالتيو جندم أي نفرح التوزخينا حلف جنزة زوسر وزلو زت أف وزلو نص ياو يبعلت خنكيرك نسرح وياك لكن زفوت كرات حواتي ونتيز لكن أربعة خلاص كسر حية سدت لكن أو عد خن بعلت خنكيرك كل خلاص كنا سرحة أنا خمزية عزيبة